بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، موضوعنا اليوم عن أعشاب لعلاج نزلات البرد والزكام وأعشاب لعلاج السعال. من المعروف أن الأعشاب الطبيعية في الطب القديم احتلت مكانة مميزة في المجال الدوائي وحتى عصرنا الحالي، ولعل من أشهر الأعشاب المستخدمة هي أعشاب السعال وعلاج البرد. وفي هذا الفيديو سنسلط الضوء على أهم الأعشاب المستخدمة والمعروفة في علاج نزلات البرد والسعال. لنتعرف بداية على أسباب نزلات البرد والسعال. في الغالب ما تكون أسباب نزلات البرد والسعال فيروسية، تتسبب فيها الفيروسات المختلفة. قد ينتقل الفيروس من شخص مصاب إلى شخص آخر سليم، أو عن طريق التعرض لتيار هوائي قوي، أو تشغيل التكييفات الباردة أو الحارة، أو الخروج من مكان دافئ والتعرض إلى الهواء البارد. كل هذه الأسباب تؤدي إلى الإصابة بنزلات البرد، وفي الغالب تصاحب نزلات البرد وتتطور إلى الإصابة بالسعال أيضا. في هذا الفيديو سنتحدث عن أهم الأعشاب المعالجة للسعال والبرد، نستعرضها سريعا معكم، ونبدأ بأهم الأعشاب والوصفات الطبيعية للتخلص من البرد. تعتبر الأعشاب الطبيعية وسيلة فعالة للتخلص من الأمراض، بالإضافة إلى ذلك فهي من أكثر الطرق أمانا وأقلها أعراض جانبية، لذلك يلجأ إليها الكثيرين خاصة مع الأطفال وكبار السن، ومع من نخشى عليهم الأعراض الجانبية للأدوية الكيميائية. لذلك حرصنا أن نقدم اليوم أفضل العلاجات العشبية المتاحة لنزلات البرد. وهناك العديد من الأعشاب أيضا التي تعمل على علاج السعال، ولكن في الغالب الأعشاب المستخدمة لعلاج نزلات البرد هي نفسها المستخدمة لعلاج السعال، لذلك سوف نقوم بذكر الأنواع المشتركة للقضاء على السعال ونزلات البرد. ويجدر التنبيه أن العلاج يعتمد على القضاء على مسببات المرض، وهنا مسبب المرض إما فيروسي أو بكتيري، وفي الغالب ما يكون فيروسي، لذلك يجب التخلص من الفيروس أولا وتطهير الحلق والجهاز التنفسي من أجل التخلص من المرض. وسوف نوضح أهم الأعشاب الطبيعية المستخدمة للتخلص من نزلات البرد والسعال واحتقان الحلق. أولا الثوم، والثوم هو علاج الزكام والسعال واحتقان الحلق معا. يعتبر الثوم من أهم الأعشاب الطبيعية القادرة على التخلص من الفيروسات والجراثيم المختلفة، فهو يحتوي على العديد من المواد الهامة المطهرة والطاردة للفيروسات والقاضية عليها، ويعمل على علاج مشكلات الجهاز التنفسي، ويقضي على السعال والتهاب الحلق ونزلات البرد. ويتم في الغالب تناوله عن طريق المضغ أو شرب مغلي الثوم، أو تناول حبوبه عن طريق البلع، أو استعمال زيت الثوم. ويعتبر الثوم من الأعشاب الفعالة للقضاء على أمراض الجهاز التنفسي. ثانيا الليمون لعلاج الزكام ونزلات البرد والسعال. ويعتبر الليمون من أهم الوصفات الطبيعية للتخلص من الزكام والسعال وما يصاحبهم من احتقان الحلق وألمه والكثير من المشكلات الأخرى التي تصاحب أمراض الجهاز التنفسي. فالليمون قاتل للفيروسات، كما أنه يحتوي على فيتامين سي الذي يساعد الجسم على تقوية مناعته ضد الفيروسات المختلفة، خاصة فيروسات الجهاز التنفسي، ويقضي عليها. ثالثا العسل لعلاج الزكام والسعال واحتقان الحلق. يعتبر العسل من أكثر المواد الطبيعية فائدة للتخلص من الفيروسات والأمراض المختلفة، حيث يحتوي على العديد من المواد الهامة للجسم، وقد قال ربنا سبحانه وتعالى: فيه شفاء للناس. فالعسل الطبيعي قادر على التخلص من الفيروسات المتسببة في البرد والسعال، ويعمل على ترطيب الحلق والتخلص من الفيروسات المختلفة التي تصيب الجهاز التنفسي، ويقوي المناعة وينشط مقاومة الفيروسات. رابعا الخضروات والفواكه المحتوية على فيتامين سي. يعتبر فيتامين سي مضاد حيوي يعمل على الوقاية من نزلات البرد وأعراضها، ويعمل أيضا على سرعة علاجها عن طريق تقوية جهاز المناعة بالجسم وتحفيزه للتخلص من الفيروسات المسببة لنزلات البرد المختلفة. لذلك
ينصح الأطباء بالإكثار من تناول الفواكه المحتوية على فيتامين سي شتاء للوقاية من أمراض الشتاء. خامسا، شاي الأعشاب الدافئة لعلاج الزكام ونزلات البرد واحتقان الحلق. تعتبر شاي الأعشاب الدافئة من أهم الوسائل المتاحة للتخلص من نزلات البرد والسعال واحتقان الحلق، وتعمل أيضا على إزالة الزكام وكافة أمراض الجهاز التنفسي، حيث تعمل شاي الأعشاب الدافئة على جعل الحلق رطب دائما، وتقضي على الفيروسات المسببة للبرد والزكام والسعال، وتقضي على أي فيروسات بالحلق، وتعالج أي التهاب موجود به، وتقضي على احتقان الحنجرة. ومن أهم شاي الأعشاب القرفة، وهي من أفضل السوائل المقاومة لنزلات البرد والزكام وما يتعلق بهم من احتقان الحلق والسعال. أيضا شاي البابونج للتخفيف من نزلات البرد وتطهير الحلق. وكذلك يعتبر شاي الزنجبيل من أكثر الأعشاب قدرة على التخلص من الفيروسات المختلفة. وأيضا يعتبر شاي الزعتر والنعناع من أشهر الأعشاب المستخدمة منذ القدم لعلاج نزلات البرد والزكام والسعال وغيرها من أمراض الجهاز التنفسي، لاحتوائهم على العديد من المواد الهامة للجسم للتخلص من الفيروسات والبكتيريا المختلفة التي تصيب الجهاز التنفسي. أيضا استنشاق البخار لعلاج أمراض البرد والزكام والسعال. يمكن أثناء غليان الشاي التي ذكرناها سابقا استنشاق بخارها، حيث يعتبر استنشاق البخار من أهم الطرق وأقدمها للعلاج، حيث يتم وضع منشفة على الرأس ومن ثم استنشاق البخار المتصاعد من الإناء لمدة 10 دقائق، فيعمل على إزالة الزكام والتخلص من المخاط بالأنف وتفتيح الشعب الهوائية. سادسا، الماء والملح لعلاج نزلات البرد والزكام والرشح. يستخدم الملح بعد إذابته بالماء عن طريق الغرغرة به لعلاج الكثير من حالات الفيروسات، خاصة الفيروسات الخاصة بالجهاز التنفسي والفيروسات الخاصة بالحلق، ويمكن إضافة بضع نقاط من عصير الليمون. وكنصيحة عامة، يمكن وضع شرائح من البصل في صحن في غرفة الجلوس، فتعمل على امتصاص البكتيريا والفيروسات الموجودة في الهواء، ويتم التخلص من البصل عندما يجف، وتجدد العملية كلما دعت الحاجة. طبعا تكلمنا عن علاج السعال المصاحب لنزلات البرد والرشح، والآن نذكر أهم الأعشاب لعلاج الكحة أو السعال الجاف. هناك العديد من الأعشاب الهامة لعلاج السعال الجاف والتخلص منه. نستعرض الآن أهم هذه الأعشاب التي لا غنى عنها في كل بيت. الجوافة أو الجوافة لعلاج الكحة. تعتبر أوراق الجوافة أو الجوافة من أفضل العلاجات المتاحة للكحة أو السعال الجاف، حيث تستخدم أوراق الجوافة المغلية كشراب للتخلص من الكحة الجافة، بل إن بعض الشركات قامت بالفعل بتصنيع أدوية من أوراق الجوافة لمعالجة السعال، وهي من أكثر الأنواع مبيعا لفعاليته العالية في القضاء على السعال، طبعا السعال الجاف. أيضا الليمون والعسل لعلاج الكحة أو السعال الجاف. إن خليط الليمون والعسل يعتبر علاج فعال جدا للتخلص من الكحة، حيث يعمل الخليط على التخلص من الفيروسات المسببة للكحة، ويعمل على تطهير المجرى التنفسي، كما يعمل على تقوية مناعة الجسم ومقاومته للفيروسات المختلفة. أيضا هناك زيت السمسم أو الطحينة، هو السمسم المطحون، وذلك بتناول ملعقة صغيرة كلما دعت الضرورة لتخفيف السعال الجاف. ودائما وأبدا الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وإلى اللقاء مع معلومة صحية أخرى.